دير الخير في الشبعان وما تديرش الخير في الجيعان، لانه الجيعان ما يشبعش على الخير، والجيعان ما راحش يرجع لك الخير. ربي العالمين قال لك ودي دير الخير في الجيعان، هو قال لك لا لا يا خويا دير الخير في الشبعان. علاه؟ parce que الخير اللي عندنا احنا والخير تاع ربي العالمين ماشي كيف كيف. ربي العالمين قال لك ودي دير الخير للجيعان وما تستناش المقابل، ديروا لوجه الله تعالى تدي الحسنات في الاخرة. هما قال لك لا لا، قال لك ودي ندير الخير في الشبعان. علاش؟ كي يجي يرجع لي الخير يرجع لي double شبعان، c'est-à-dire نشبع double، c'est-à-dire ال cadeau يولي. c'est pour ça لقينا مثلا كي تلقى واحد طفل ما عندوش القش، تمد له القش قديم لواحد زوالي. كي تروح تدير plaisir لصاحبك تجيب له costume مثلا، تجيب costume. الهدية اغلى من الصدقة. نهار تمد الحاجة لصاحبك تمدها ب valeur، نهار تمد الحاجة لوجه الله تمد حاجة قديمة. c'est pour ça تخلطوا les paramètres. لا لا يا صاحبي، قال لك يا ودي دير الخير للجيعان وما تستناش المقابل، ديروا لوجه الله تعالى.